السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات قناة المزرعة البيولوجية لينا. بخلاصه وبعجاله، اولا في ال départ لا اله الا الله محمد رسول الله. وما تنساوش اخوتي تدعمونا وتدعموا القناة ب like والاشتراك، وكما كنت نقول لكم ديما جميع الاراء تحترم. غير واحد فكرة طاحت لي في بالي وانا خدام، ماشي نداء، لا، غير واحد النقطة بغيت نقولها للناس بصفة عامه. دابا كما تعرفوا ماشي غير في المنطقة ديال تاونات، في جميع المناطق اللي عندهم مثلا الزيتون، وقت الزيتون تتكثر السرقة ديال الزيتون، ياك؟ الله يجازيك بخير، لا مشيتي تخرج شي الزيتون ديالك مثلا بنهار تلقى مثلا واحد الدري صغير مسكين عنده واحد 8 سنين ولا 10 سنين، ولا عنده واحد الميكا صغيرة، ميكا ولا شي حاجة صغيرة ولا شي طاسه، لقيتي مثلا في الشجر ديالك تياخذ، ما كاين لا تخايل لا تضربو ولا تسب ليه والديه لا حتى شي حاجة. حضيه من البعيد عيسالي داك البركة ديالو يمشي بحالاتو، تلقاه ما فيها حتى كيلو ولا ما كاملش. عيد ديال الحانوت يشريها حتى شي هو شي حاجة ويفرح بها، جو من الاجواء، ما تحسبهاش انت على انها راه سرقه، راه سرقك، خليها صح. راه الناس كانوا تيخرجوا بالمساقط والبيشان تيديو الاطنان في النهار في الليلة، هذوك ما تخرجش ليهم ما تسبهمش. والدري صغير تشدو انت وتضربو تسب ليه والديه، خليها صح. كما هذا كيف انت راه ولدك راه يكون خرج للزيتون ديال الاخر، مشى وخدا البركة، مشى للحانوت حتى هو وشرى شي ملفاي ولا شي حاجة، خليو الدراري يا صاحبي وما تحسبوهاش انها سرقه. يحضر من البعيد ياخذ داك الزويتنات ديالو ويمشي بحال هكا. اما الا خرجتي بالليل مثلا ولقيتي شي واحد هكا بالليل في الشجر شاد تيسرم خدام هذيك، واصلا حتى العمر ديالو غيكون كبير، هذيك حاجة اخرى. اما الدراري الصغار ما كاينش. هذا غير نقطة ضربات ليا في بالي، فهمتيني؟ كما تنقولوا ما بين قوسين فكرتها. الدراري الصغار تما اي واحد تيبغي يدوز ديك المرحلة، راك عارف. اما شحال هذه كانوا الناس يخرجوا تيجيبوا 3 4 ديال القناطر في الليلة، وتمشي غير في القمر، راك عارف، من الخلانيش يدوزها للحانوت يحطها في قاعة، راه عيط الله، راه عيط السلطة، لا معيط تريس، والله ما خصك والله ما هذه، يضرب باطا ديال الطون في الاخر وخبزه يقيدها مول الحانوت ويرجع للخلا، سير يلا. وكانت كل وقت وجيلها وكل وقت ووقتها، الحمد لله على كل شيء. انا تنهضر دابا غير بعجاله وبخلاصه على الدراري الصغار. لقيتي شي دري صغير عندك في الجنان ديالك مثلا ياخذ شوية ديال الزيتون، الله يجازيك بخير، حاول ما تسبو ما تضربو ما حتى شي حاجة، كاع لا انك ترشي ومشيتي عنده هضر معاه واحد الكلمة طيبة زوينة غير بالعقل، لا ولدي هادشي ما مزيانش مثلا او لا شي حاجة، فهمتيني؟ او لا بعد منه خليه يعمر داك الكيلو ولا نص كيلو ديالو يمشي بحال حتى هو. وكما قلت لكم اخوتي هذه غير بعجاله وباختصار، ما تنسوش تدعموا القناة ديالنا المزرعة البيولوجية لينا، و subscribe، الاشتراك الدراري، الاشتراك، وعاونونا. رانا هاد القناة هذه راه دايرها ليكم باش تستافدوا منها نتوما ونستافد منها انا، راه ماشي ليا، لينا كاملين القناة راه لينا كاملين. ياك ما صحابك ليا والله سيدي ما كاينه شي حاجة من داكشي، انا داكشي اللي عندي في الدماغ ديالي خدام فيه، خلاص ما نهضر هكا غير مع راسي وتنفكر مع خوتي، داكشي تنديرو فيديو تنفكر فيه باش نتقاسمو معاكم، وتتكون شي مسائل كثيرة، ولكن ما تنبغيش نكثرش عليك. انا ندير لك فيديو ديال 15 دقيقة ولا ندخل لك فيه اشهار ولا نهضر معاك هكا بالزربه. مرحبا، كانت شي حاجة مرحبا. على العموم قناة المزرعة البيولوجية لينا ديالكم كاملين، اشتراك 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 ودعمونا، وكما العادة وكما تنبداو الحلقة وعنبقاو نساليوها، بغاو ولا ما بغاوش شغلهم هذاك، لا اله الا الله محمد رسول الله.